السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كما تشوفوا اليوم غنحضروا هاد المحينشات مالحين بواحد العجينة جد سهلة، واكيد الحشوة حتى هي غتكون سهلة ان شاء الله. نبداو على بركة الله. بالنسبة للعجينة هنا عبرت لكم الطحين غير بالكاس العنبة. احتاجيت 4 كيسان ديال الدقيق، ما يعادل 400 غرام ديال الدقيق. غنضيف عليه معلقة كبيرة ديال السكر وشوية ديال الملحة. صافي مباشرة نعجنو بشوية ديال الماء دافي، وغنضيف عليه معلقة صغيرة مع امراش ديال الخميرة ديال الخبز بهاد الطريقة هادي. هنا من الاحسن العجينة ما تكونش قاصحة بزاف، تكون شوية خفيفة بحال العجينة ديال المسمن. وبالنسبة هنايا المعلقة ديال الخميرة ديال الخبز ما تكونش عامرة بزاف باش ما تخمرش لينا بالزربة. صافي نخلط هاد العجينة مزيان حتى تجانس ليا. من بعد هكذا نحطها فوق سطح العمل وندير شوية ديال الدقيق وندلكها مزيان باش ما تبقاش لينا العجينة محبة وتجينا سهله فاش نكونوا نطلقوها، ما تبقاش تقطع لينا. صافي هكذا واحد 2 مرات ولا 3. صافي نجمعها ونخليها في المول ديالها ونغطيها ونخليها ترتاح. مباشره نمشيو نوجدوا الحشوه ديالنا. بالنسبه للحشوه ضفت عليها شويه ديال صدر ديال الدجاج مقطع، بصله مشلضه كبيره، 2 خيزوات صغار محكوكين، واحد فلفله تكون كبيره شويه مقطعه حتى هي. ضفت عليها هنايا معلقه كبيره ديال المعدنوس والربع مقطعين. صافي غنضيف شويه ديال الزيت. بالنسبه للعطريه نص معلقه ديال السكينجبير وراس معلقه ديال الابزار وشويه ديال الملحه. نضيف هادشي كله فوق البوطه ونخليه يتشحر مزيان. هكذا نخليه يتشحر مزيان وينزل لينا. غنضيف عليه هنايا باكيه ديال الشعريه الصينيه اللي فزقتها بشويه ديال الماء سخون وقطعتها مزيان. صافي نحركها مزيان. بالنسبه هنا يمكن لكم تضيفوا السودانيه اللي تيبغي الحرور يكون كتير. صافي ونخليها هكذا. مني تنشف لينا نطفيو عليها ونخليوها تبرد على خاطرها وندوزو باش نقطعوا العجينه. نجيبوا شويه ديال الزيت وغنبداو نقطعوها هكذا. هنا بالنسبه للحجم من الاحسن يكون الحجم صغير، حيت مع الحشوه تزيد تكبر لينا هذاك المحينشات ديالنا. نبقى على هاد الطريقه حتى نكمل الكميه ديالي كامله. هنا نغطيهم ونخليهم يرتاحوا ما بين ما تبرد لينا الحشوه ديالنا، باش ما نديروهاش سخونه. درناها سخونه غتبقى تقطع لينا العجينه داغي. اللهم نخليوها ترتاح حتى تبرد لينا الحشوه ديالنا. هنا كما شفتوا العجينه ارتاحت مزيان حتى ضاعف شويه الحجم ديالها. هنا بالنسبه للحشوه بردت ليا تماما، يعني ما بقاش كاع حتى دافيه، يعني خليتها تبقى بردات مزيان. صافي هنا غنجيب شويه ديال الزيت اللي غنبدا نطلق به هاد المسمنات ديالي. انا بالنسبه للعجينه غير حاولوا عليها بشويه حيت فيها الخميره باغا تبدا تقطع، يعني غنطلقوها غير بشويه هكذا حتى نرقوها. من الاحسن نخليوها هكذا شكلها على شكل طولي، ما نخليوهاش دائريه بزاف. نديروها شويه على شكل الطول باش تجينا سهله في الخدمه ديالها من بعد. هنا نجيب الكميه ديال الحشوه اللي غنديروها في الوسط نوزعوها بشكل طولي. ثم مباشره نتنيهم نجمعوا هاد الحليبلات ديالنا بهاد الطريقه هذه. هنا العجينه تبقى تقطع ماشي مشكل، هذا غير تتساعدنا من بعد. صافي هنايا نشكل هنايا شي 2 تقريبا بحال هذا الشكل هذا. عاد نبدا نجمعهم باش يجيونا ساهلين. هنا من بعد ما كملتهم كما تشوفوا غنبداو ندوروهم بهاد الطريقه هذه حتى نشكلوا داك المحينجات ديالنا. نحاولوا نجبدوهم شويه. صافي وهذاك الجزء الاخير ندخلوهم لتحت ونحطوه مباشره في الطاوه. هنا عاودت لكم واحده اخرى هكذا نجمعوها مزيان وندخلوا هذاك الجنب الاخير حتى هو من التحت. صافي مباشره هنا ندخلوها نخليهم فوق اللاطه نخليهم يرتاحوا شويه.
بحال يخمروا شويه، واحد 4 ساعات تقريبا بحال هكداك، عاد ندخلهم يطيبوا. من بعد هنا مندهنوهم مزيان بالصفار ديال البيض وشويه ديال الخل. ثم مباشره من يطيبوا غنحصلوا على هاد النتيجه هذه كما تشوفوا، تيجيو زوينين بزاف. في نفس الوقت ما تجيش العجينه خامره بزاف حيت درنا فيها غير شويه. نتمنى انهم يعجبوكم، ومني تجربوهم تردوا عليا في كومنتات ان شاء الله، قولوا لي كيفاش جاوكم. شكرا بزاف للمشاهده، ما تنساوش الضغط على زر الاعجاب. بسلام عليكم، الفيديو المجيء ان شاء الله.